مثل بيوت مهجورة، تركنا الغبار ينمو على أجسادنا، غبنا في حضرة العاصفة عنا حتى صرنا فرائس تتناهشها مناقير الخراب. وأسراب الجراد استباحت حدائقنا، ومثل أولاد عاقين جحدنا البلاد. كانت لدينا سماء شاسعة الزرقة وأجنحة قوية، لكننا آثرنا أن نقفز من عليائنا إلى قاع الخيبة. كنا مأخوذين ببريق الحقول وبيقيننا بالوصول، حين قفزنا بمظلات لم تنفتح، وما زلنا نظن ارتطامنا المدوي ذاك ولادة أخرى وخلقا جديدا. ما الذي بقي منك على حاله أيتها البلاد؟ ومن الذي بقي منا على حاله؟ كنا نكتفي بقطرات من صدرك يا ربة الحليب، بتغريدة عصفور على شرفة الجيران، بزغرودة هاربة من عرس بعيد، بضحك الأطفال على الأراجيح، بتحية الجار ونوفرة الدار وأجراس الجلنار، بشهيق جبلك، بزفير البحر. نصح نغني ننام ملء الجفون، نعيش كما اعتدنا القول من قلة الموت. ما الذي تغير أيتها البلاد حتى بات كلامنا رصاصا طائشا بيننا، واليأس والخذلان خبزا وماء؟ أصبحنا نموت خوفا على بعضنا البعض، ونموت خوفا من بعضنا البعض، نموت من الذكرى، من تمازج دمائنا، من الريبة برائحة أحبتنا، من الصراخ الموؤود في حناجرنا، من الصمت المسنن كخنجر. كنا نعيش من قلة الموت سرنا، نموت من قلة الحياة.